السلام عليكم ورحمة وبركاته. مرحبا بكم في قناة ريحان. سأحدثكم اليوم عن حسن الظن بالله تعالى، هو أن يعتقد المسلم دائما أن الله يختار له الخير، وأن ما يحدث في حياته هو الحكمة، حتى وإن لم يفهمها في حينها. يتعلق حسن الظن بالله بالثقة برحمته وفضله، والاعتقاد بأنه سبحانه وتعالى لا يقدر للإنسان إلا ما فيه خيره في الدنيا والآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي، إن ظن بي خيرا فله، وإن ظن بي شرا فله. رواه البخاري ومسلم. وهذا الحديث يؤكد أهمية أن يكون للمسلم ظن حسن بربه، وخاصة في أوقات المحن والشدائد، حيث يزيد التوكل على الله والتفاؤل بأن الفرج قريب. حسن الظن بالله لا يعني أن يتكاسل الإنسان أو يتهاون في أداء واجباته، بل يجب أن يقترن بالأخذ بالأسباب مع الثقة بأن الله هو المدبر الحكيم الذي يجري الأمور وفقا لحكمته المطلقة. اليقين وحسن الظن بالله هما من أهم مقامات الإيمان، ويكملان بعضهما البعض في تعزيز ثقة المؤمن بالله تعالى. اليقين هو العلم الجازم والإيمان الثابت بأن الله هو المدبر لكل شيء، وأن ما قدره هو الحق. يكون اليقين عندما يطمئن قلب المؤمن بأن الله قادر على كل شيء، وأنه سبحانه لا يظلم أحدا، وأنه ينصر المؤمنين مهما طال الأمد. اليقين يرتبط بالثقة المطلقة بوعد الله وقدرته وحكمته، وهو يجعل المسلم صبورا في مواجهة الشدائد، لأنه يعلم أن الفرج بيد الله. حسن الظن بالله هو الامتداد الطبيعي لليقين، حيث عندما يوقن المؤمن بقدرة الله ورحمته، يكون ظنه بالله حسنا، معتقدا أن الله سيمنحه الخير مهما كانت الظروف. حسن الظن بالله يجعل المؤمن متفائلا ومستبشرا حتى في أصعب اللحظات، لأنه يعتقد أن الله سيحقق له ما هو أفضل في الدنيا والآخرة. العلاقة بين اليقين وحسن الظن: اليقين هو الأساس الذي يبنى عليه حسن الظن، حيث إنه إذا كان المسلم على يقين برحمة الله وعدله، سيترتب على ذلك أن يظن بالله خيرا في كل أمر. حسن الظن بالله هو تطبيق عملي لليقين، إذ أن المسلم الذي يثق بالله ويتيقن بحكمته يظل دائما متفائلا حتى في مواجهة المحن. كلا المفهومين يعززان إيمان المؤمن ويقويان صلته بالله، ويشجعانه على الصبر والشكر والتوكل على الله في كل حال. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمي.